الو، مساء الخير. مساء النور. خويا يوسف، vraiment كنت تشوف l'émission تاعك تاع دوك، grave بزاف، grave vraiment. ما عرفتش نحكي لك على هذاك ال jeune ياسين. الا حبيت تعطيني ال numéro نقدر ندير له عفايس ولا ما على باليش يا خو اباك. توشيت به بزاف هذاك ال jeune ودرت émission بزاف واعر، والله دير بزاف يا خو حاجة. يغيظ مسكين. والله vraiment اباك تلفت لي كاع واش ندير دوك. لو كان جيت نعرف والله دوك نقلع، انا نسكن في الحراش. والله دوك نقلع عليه يا خو. الله يسترك يا خو، ربي يحفظك. Vraiment émission بزاف، درت حاجه vraiment. يوسف، واش راح نقول لك خو، ربي يقدرك. وشنو ال numéro ديالو؟ عطيه لي الله يجازيك. دوك نبعثه لك message. نقدر نروح ليه، نقدر نعاونو بحاجه اللي نقدر لها يا خو. الله يحفظك يا اخي والله. وربي يجازيك ويا خو félicite. هذا واش نقول لك، والله ملي شفتها من قبل ما قدرتش نحبس من البكا، vraiment j'étais choqué، والله غير j'étais choqué كاع. الله. ربي يقدرك يا اخو، ربي يحفظك خويا يوسف. الله يسلمك. سامحني على ال dérangement، عيطت لا لا في لا وقت لا retard. Contraire، ربي على لسانك هذا انت، parce que قلبك طيب، عبيها حسيت بالسيد. والله vraiment بزاف، surtout شتا هذيك الاديبه تبكي هكا، شغل باش تلقى انسان رايح يموت، سبحان الله، ويحكي هكا. والله انما الاعمار بيد الله، سبحان الله العظيم. ربي يسترك خويا، دوك نبعث لك. ربي يجازيك خويا يوسف، الله يجازيك خير ان شاء الله، صح. دقيقة دقيقة، ما تقطعش. Parce que عبالك راهم les appels راهم غير يدخلوا، donc دوك يتبحر لي التليفون تاعك، عاود مليهولي برك. 0771 81 81 70 20. 70 20. 20، آه. خلاص. يوسف، انا ثاني كنت سمي يوسف. الله يبارك خو. ربي يحفظك خويا يوسف، ليلة سعيدة، الله يهنيك والله يجازيك خير، ربي يقدرك ان شاء الله. الله يحفظك خويا، لاباس عليك. صح.